وهاتوا المغرب، وهاتوا المغرب. واش دابا حنا هاتيناهم؟ وعرفنا شي منتخب اخر هاتيناهم. واش هاتيناهم؟ واش هاتيتو؟ واش هاتيتو؟ اسماعيل، تبارك الله عليك، نشوفك في المغرب ان شاء الله كاس افريقيا. سير سير سير، باقي 15 secondes. سير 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 عليه، يا ربي يا ربي صبر، يا ربي صبر. مبروك المغرب، مبروك المغرب، félicitations، مبروك الصوت الاطلس. يا سلام، سنا سنا سنا، الخيبه الخيبه الخيبه، يا سلام يا سلام. رسميا المغرب بطل كأس العرب، رسميا المغرب بطل كأس العرب لعام 2025. ألف مبروك يا مغرب، تستاهلوا. بس والله سيناريو قاتل على الجمهور الأردني. ألف مبروك يا مغرب، حظ أوفر يا أردني، ارفع راسك، أداء مشرف، نهائي عملوا اللي عليهم الشباب، بس المغرب هو بطل كأس العرب. ألف مبروك يا المغرب، حظ أوفر لأخواتنا النشامى. الثالث للمغرب، روعه روعه روعه. استنوا في dessert، ليش تروحوا؟ ليش؟ استنوا في dessert، في dessert. تروحوا ليش؟ استنوا في dessert، في dessert. ليش جيبوا dessert؟ المغرب رسميا بطل كاس العالم، oui campione. هاكو المغرب، ايوا هاكو المغرب، هاكو المغرب، هاكو المغرب وجمال اجمع. آخر لقطة، مبروك المغرب أبطال كأس العرب. ألف مبروك. ديما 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 وديما المغرب. المغرب رسميا أبطال كأس العرب، مبروك للمغرب. الأردن كان على وشك الحصول على أول بطولة له، لكن المغرب هو البطل اليوم في كأس العرب. ليلة حزينة بالنسبة للأردن. ألف مبروك المغرب، يستاهلون اللقب. hard luck الأردن. من المملكة العربية السعودية، ونيابة عن الشعب السعودي، أتقدم كأسطورة التيك توك ابن السعودية، كصانع محتوى، التهنئة إلى مملكة المغرب الحبيبة حكومة وشعبا بفوز منتخب المغرب بطلا وسيدا لكأس العرب. فألف مبروك يا أهل المغرب، تستحقون. قيمة الأسطورة عبد الرزاق حمد الله. وربحنا وربحنا وربحنا. بالروح بالدم نفديك يا مغرب، ديما ديما مغرب. ما بقى والو ياك؟ 30 secondes، ناري اخويا، 30 secondes، ويلي كرشي. صفر صفر اخويا، صفر صفر اخويا، صفر. الله سجل الثالث، حمد الله سجل الثالث على النشامة. حمد الله سجل لأسود الأطلس، سجل للمغرب الهدف الثالث في الشوط الإضافي الأول. هات الإعادة. الله، انظروا إلى هذه السيدة كيف تدعي، كانت تدعي، دعوتك مستجابة يا خالة. أوه، راسية. حمد الله، حمد الله، حمد الله، حمد الله، حمد الله، حمد الله. ما فيها شيء، ما فيها شيء. حمد الله، المغرب تتقدم بالهدف الثالث، بالهدف الثالث. 3-2. لسه في وقت، لسه في وقت. النشامة يعودون في أي لحظة، لا تضمن النشامة، لا تضمن الأردن. والمغرب، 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 والمغرب. هنيئا، هنيئا المنتخب الوطني المغربي الفوز بكأس العرب، هذه واعرة بزاف. هنيئا المنتخب الاردني كذلك على المستوى الكبير اللي قدموا. صراحة المنتخبان اعطيا صوره مثاليه للكرة العربيه، صوره جميلة جدا. فوز مستحق المنتخب الوطني المغربي على الرغم ان المباراة لعبت على تفاصيل صغيرة جدا. هنيئا الشعب الاردني بمستوى فريقي، بمنظومته الكرويه. هنيئا الجبل السلامي، هنيئا طبعا السكيتيوي خونا الكبير التتويج بهذا اللقب. شكرا لكل اللاعبين، كل شيء، كل شيء، كل لاعب باسمه، لان ديك الشيء كانت قتالية كبيره، كان لعب واعر بزاف، وحسينا بان هناك ناس كيلعبوا لاجل رايه الوطن. ما كاين لا منتخب اول لا ثاني لا ثالث، كل حتى المنتخب 17 انت كتلعب لاجل رايه الوطن، كتلعب لاجل هذا البلد، كتلعب باش تجاوب على كل المشككين اللي كانوا في البرامج التلفزيونيه، كل المشككين اللي كانوا في الانترنت، كل المشككين اللي ما خلاو ما داروا على المنتخب الوطني المغربي. وفي الاخير جاء الرد في الملعب، وننتظر تتويجا اخر ان شاء الله في الكان، واللي كنتمناو بانها تكون مغربية 100%. هنيئا لكل اللاعبين، هنيئا للطاقم، هنيئا لاي واحد كيمثل الراية ديال البلاد وكيعرف بانه كيعطي من قلبه. بزاف ديال الناس كيتسناو انهم يفرحوا، بزاف ديال الناس ناقصاهم هذه الفرحة وباغينها. ان شاء الله نتمناو بان كل شيء يبقى عنده هذاك ماشي التوازن النفسي، انما الرغبة في التتويج، لان هاد l'âme du vainqueur ولا l'esprit du vainqueur، هاد الروح ديال الفائز، هي اللي ناقصانا بزاف ديال الحوايج، ولكن هي جاية وغادي نثبتوا مرة اخرى بان المغرب والمغاربة كبار. ألف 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 مبروك للمنتخب المغربي، فرحتونا كالعادة. معليش أنا عيانة شوية لأنني كنت أخوض مباراة أخرى هناك بعيدا في جبال الأطلس. مباراة كنوعدكم أنها تكون عند مستوى تطلعاتكم، قصدي عمل فني جديد. على أي فرحانة بزاف للمغاربة، شكرا للمنتخب أنكم فرحتونا كالعادة، وحنا في انتظاركم في كأس إفريقيا وفي انتظاركم في كأس العالم وفي انتظاركم دائما ومشجعينكم، وتستحقون، اقسم بالله العلي العظيم تستحقون. مباراة ما كانتش سهلة. انا بالنسبة لي كانت استراتيجية مغربية ضد استراتيجية مغربيه، ولكن معليش السلامي اسمح لينا. الوطن ينادي، ال drapeau هو الاول، ديما مغرب. يا ربي بغيت لهم النصر دائما. تحياتي للجميع، احبكم.